السلام عليكم حبيباتي، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جبتكم وصفة كاطو الورود، يجي هايل وبنين، نتمنى ان شاء الله تجربوه. عندي هنا انا راح ندير مقدار قليل برك، مقادير بسيطة. عندي 3 كيلات فرينة يكونوا منخولين، كيلة زبدة، ملح والماء. هذه العجينة. وعندي هنا عندي نص كيلة لوز ونص كيلة كاوكاو، ولا تحبي ديري معاهم الجوز كيما تحبي. وعندي تاني نص كيلة سكر حرش هذا. وعندي هنا ما ورد باه نلمو العجينة. واش نديرو؟ بسم الله. نجيب الفرينة نحطها هنا، هكا نديرو الملح هكا، مش لازم تجي مالحة بزاف. نحط الزبدة، يقولنا كيلة، لازم تكون هكا طرية، ما تكونش جبديهاش من الثلاجة. وندخلو كامل في بعضها. عندي هنا الماء، تجيبي غير بشوية حتى تلميها وتولي لك عجينه طرية هكا. نزيدو لها هاي العجينة كيفاه ولات هكا طرية، تلصقش في اليدين. نحطوها في جهة، نجيبو هنا نوجدو له حيتنا. تحطي هنا السكر، قلنا نص كيلو سكر مع المكسرات اللي قلت عليها هكا. انا بدلتهم هنا غير في الغميقه ما ديرونجينيش هكا. نحطوا لها هنا ما ورد، هكا. درت هنا 2 ملاعق كبار ما ورد. نشوفوا قداه نحتاجو. ها نحبها هكا، نحبهاش تجي عجينه، ها باه نقدر نهزها. نجيب هنا العجينة بعد ما تكون ارتاحت. هي مليحة العجينة كي ديريها نقولوها مثلا في الليل وتخليها للصباح، ولا ديريها الصباح بكري وتخدميها في الليل، تجنيهاش ديريها هكا برك. بسم الله. لازم تحليها رقيقه، تكونش خشينه كيما البقلاوه. ها نحلها. ها مثلا انا طبعته بالكاس، انتي كيف تحبي ديريه. نجيبو نحطوهم هكا هكا، يجي بنين، يجي يهبل. لازم نديرو 6 وتطرحيهم مليح. هادو 6 فوق بعضهم. نجيبي هنا كما قلت لك المكسرات لازم تكون رقيقه هكا، تعدليها على الحرف. ها هي، وتجبدي منه، طلعي هادو الحرف، زيدي منه كاملة ورولي هكا. لازم تروليها هكذا. يتغطى هذاك المكسرات اللي حطيتيهم هكا. ومن بعد تجيبي منا وترولي رولي غير بالعقل. ها هي تفتحي هادو كما قلت كنتي، ولا الكيل اللي تحبي كاس، تحبي فنجان طبعي به. انا نحبها هكا على خاطر ما فيهاش كما تعرفوا عجينه البقلاوه ما فيهاش الخميره. ها هي نزيدو ندير واحدة اخرى. هذه درت لها ملون غذائي، درت لها اصفر هكا. انتي تحبي ما ديريش 6 باه ما تجيكش كبيرة، ولا ديري 4 وجربي. نحط لها هنايا هكا غير بالعقل، ما نعمروهاش باه ما تخرجناش برا هكا. ها هي باه ما تجيكش كبيرة، ديرلها غير 4 دوائر. هاي كيفاه تجي. نحطوها هنا، نزيد لكم وحده. ها هي نحطوهم هكا، تكي عليهم هنا هنا باه ما تفتحلكش من بعد. نزيدو هذه ونحطو هنا. تقولوا ليش طولتي علينا؟ لازمني نعتلكم على خاطر كاين اللي يقولوا لي طولتي ومن بعد يقولوا لي ما نعتيناش هذيك الحاجة. ها هي ديما مسحي يدك. اللون كيما تحبي، تحبي احمر خضر اصفر، انت واش تحبي. رولي هكا وحكمي بصباعك من هاك. المهم تقفليها هنا. الله يبارك النور راهي شوفي هكا مقفولة. تجيبي هنا وترولي وتحكمي هذيك منين حاكمتهم انتيا، حاطتهم فوق بعضهم باه ما تفتحلكش. ها هي وتحطيها هكا وتعدلي هادو لهنا. تحاولي تقفلي بيدك منا. هكا نظن فهمتو. انا هادو درتهم خضر، شوفوا هنا زين عندكم اخر حاجة، اخر مرة يعني. تقدري ديريهم بالاحمر اخضر اصفر، اسمها اللون تاع الورده. تكي عليهم هنا برك باه ما يطيرولكش. مكسرات قداه تحطي، ها قد ما تحطي غير شوية برك هكا. هكا واش ندير، نبدا لكم منا باش تشوفوا برك. طلعي هذه باه تعاونك، وقفلي من هنا هكا، ماشي كي يجي العيد تقولي لماماك ديري لي الكاطو، تجي لك عجوزتك وغيسي عليها. شوفي جيبي هنا هكا ورولي وركزي لي على هادو باه ما تتحلش. هكا غير بالعقل. هاهي. هاي ورده، حاولي تعدليها نتيا هكا هكا. هاهي انا نروح نكملهم ونطيبهم على 180 درجه ونرجع ان شاء الله. ها هو دوك نطيبو كما قلت لكم على 180 درجه ونرجعوا ان شاء الله. انا ما عنديش ملون احمر، لو كان اني درتو يجي يهبل. الوقت اللي يطيب فيه نجيبو هنا شوية عسل هكا، نعطيك له شوية ما ورد، ولا ما عندكش ديرو شوية زيت، يا شوية زهر، نحطو شوية فوق النار. ها هكا برك شوية. ها الكاطو تاعنا بعد ما وجد. بالمناسبة نقدم تحياتي ونقول لهم ربي ينجحكم ان شاء الله، علاء الدين ودارين والاولاد للاولاد المسلمين كامل. وتاني نقول ام حفصة و انيس داود وداد، نقولها راني ما نسيتكمش، وام حفصة تاني. نتمنى ان شاء الله تجربوه ويعجبكم. شوفوا هنا ناقص غير اللون الاحمر، نتوما ان شاء الله ديروا الاحمر. الا عجبتكم ديروا لي j'aime، زوروا صفحتي على الفيسبوك. نقول لكم سلام.